من ديوان لافتات 3 للشاعر العراقي أحمد مطر. قصيدة موعظة. مفتي الموائد الأبي قال: استقم كما أمرت يا صبي. فقلت: كيف؟ قال لي: امشي كمشية اللولب. ضحكت من صراطه. قال: تأدب يا صبي. فقلت: كيف؟ قال: كن دوما قليل الأدب، فلا تقل ها أنا ذا، وانبح من المشرق حتى المغرب. كان أبي. فقلت: يا مولاي، هذا مذهب لا مذهبي، ومذهب يذهب بالمذهب من أجل اهتبال الذهب. لا لن يكون مذهبي. فهيأ الفتوى لقتلي عمدا، وقال لي بالعربي: You want to be really happy. صلي إذن على النبي.